بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ربنا يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب يا فتاح يا عليم، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تجعل بيوتنا بيوت إيمان وسكينة ورحمة ومودة، وأن تملأها بنورك وبركتك وفضلك. اللهم أصلح لنا أهلنا وأولادنا واحفظهم بعينك التي لا تنام وبرعايتك التي لا تزول، واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارزق أولادنا صحة وعافية وهدى وتقوى، واجعل في قلوبهم نور الإيمان وفي أخلاقهم حسن الخلق وفي أعمالهم الصلاح والإحسان وفي أقوالهم الصدق والحكمة. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم علمهم العلم النافع وافتح عليهم أبواب الفهم والحكمة، ويسر لهم طريق النجاح والفلاح، وبارك لهم في أوقاتهم وأعمارهم وجهودهم، واصرف عنهم السوء والضرر والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظهم من كل شر ومن كل سوء ومن كل من يريد بهم أذى، واحفظهم من رفقاء السوء وطرق الضلال، واهدهم إلى ما تحب وترضى. اللهم اجعل أولادنا بارين بنا محسنين إلى والديهم، واصلين لأرحامهم رحماء بضعفائهم، محبين للخير مسارعين إلى البر والإحسان. اللهم ألف بين قلوب أهل بيوتنا وأصلح ذات بيننا، وأذهب عنا الخلاف والخصومة وسوء الظن، واجعل كلامنا طيبا ومجالسنا ذكرا وقلوبنا متراحمة ونفوسنا مطمئنة. اللهم اجعل في بيوتنا صلاة وقرآنا وذكرا وشكرا، وأبعد عنها المعاصي والفواحش والخصام والحزن والهم، واجعلها ملاذا للسكينة والراحة والطمأنينة. اللهم بارك لنا في أرزاقنا، ووسع علينا في الحلال، واكفنا بفضلك عن الحرام، وأغننا برحمتك عمن سواك. واجعل في أموالنا بركة، وفي أعمالنا بركة، وفي أوقاتنا بركة، وفي أولادنا بركة. اللهم اقض عنا الديون، وفرج عنا الهموم، ونفس عنا الكروب، وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك، وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا، وارحم موتانا واحفظ أحيانا، وبارك في أعمارنا في طاعتك. اللهم من كان من أهلنا مهموما ففرج همه، ومن كان مكروبا فنفس كربه، ومن كان مريضا فاشفه، ومن كان محتاجا فاكفه، ومن كان ضالا فاهده، ومن كان خائفا فآمنه،
ومن كان مثقلا بالذنوب فاغفر له وتب عليه. اللهم اجعل أهلنا متحابين فيك متعاونين على البر والتقوى، واجعل بيننا المحبة والرحمة والوفاق، واحفظ بيوتنا من الحسد والعين والفتنة، واجعل لنا من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل دعاء قبولا. اللهم ارزق أولادنا مستقبلا طيبا، وأياما مباركة، وصحبة صالحة، وقلوبا نقية، ونفوسا مطمئنة، واجعلهم سببا للسعادة والخير في أسرنا ومجتمعنا. اللهم لا ترد لنا دعاء، ولا تخيب لنا رجاء، ولا تجعل في بيوتنا محروما ولا محزونا، وأنزل علينا سكينتك ورحمتك وبركاتك، واجعلنا من الشاكرين لنعمك الصابرين على بلائك الراضين بقضائك المقبلين عليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأهلنا ولأولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات، وارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك، واختم لنا بالخير، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، واجعلنا وأهلنا وأولادنا من أهل الخير والطاعة والإيمان، واجمعنا جميعا في رضوانك وجنتك، إنك أنت الغفور الرحيم، وأنت على كل شيء قدير. آمين يا رب العالمين. اللهم يا ربنا يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب يا فتاح يا عليم، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تجعل بيوتنا بيوت إيمان وسكينة ورحمة ومودة، وأن تملأها بنورك وبركتك وفضلك. اللهم أصلح لنا أهلنا وأولادنا، واحفظهم بعينك التي لا تنام وبرعايتك التي لا تزول، واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارزق أولادنا صحة وعافية وهدى وتقوى، واجعل في قلوبهم نور الإيمان، وفي أخلاقهم حسن الخلق، وفي أعمالهم الصلاح والإحسان، وفي أقوالهم الصدق والحكمة. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم علمهم العلم النافع، وافتح عليهم أبواب الفهم والحكمة، ويسر لهم طريق النجاح والفلاح، وبارك لهم في أوقاتهم وأعمارهم وجهودهم، واصرف عنهم السوء والضرر والفتن ما ظهر منها وما بطن.
اللهم احفظهم من كل شر ومن كل سوء ومن كل من يريد بهم أذى، واحفظهم من رفقاء السوء وطرق الضلال، واهدهم إلى ما تحب وترضى. اللهم اجعل أولادنا بارين بنا محسنين إلى والديهم، واصلين لأرحامهم، رحماء بضعفائهم، محبين للخير، مسارعين إلى البر والإحسان. اللهم ألف بين قلوب أهل بيوتنا، وأصلح ذات بيننا، وأذهب عنا الخلاف والخصومة وسوء الظن، واجعل كلامنا طيبا ومجالسنا ذكرا، وقلوبنا متراحمة ونفوسنا مطمئنة. اللهم اجعل في بيوتنا صلاة وقرآنا وذكرا وشكرا، وأبعد عنها المعاصي والفواحش والخصام والحزن والهم، واجعلها ملاذا للسكينة والراحة والطمأنينة. اللهم بارك لنا في أرزاقنا، ووسع علينا بالحلال، واكفنا بفضلك عن الحرام، وأغننا برحمتك عمن سواك. واجعل في أموالنا بركة، وفي أعمالنا بركة، وفي أوقاتنا بركة، وفي أولادنا بركة. اللهم اقض عنا الديون، وفرج عنا الهموم، ونفس عنا الكروب، وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك، وارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، واحفظ أحيانا، وبارك في أعمارنا في طاعتك. اللهم من كان من أهلنا مهموما ففرج همه، ومن كان مكروبا فنفس كربه، ومن كان مريضا فاشفه، ومن كان محتاجا فاكفه، ومن كان ضالا فاهده، ومن كان خائفا فآمنه، ومن كان مثقلا بالذنوب فاغفر له وتب عليه. اللهم اجعل أهلنا متحابين فيك، متعاونين على البر والتقوى، واجعل بيننا المحبة والرحمة والوفاق. واحفظ بيوتنا من الحسد والعين والفتنة، واجعل لنا من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل دعاء قبولا. اللهم ارزق أولادنا مستقبلا طيبا، وأياما مباركة، وصحبة صالحة، وقلوبا نقية، ونفوسا مطمئنة، واجعلهم سببا للسعادة والخير في أسرنا ومجتمعنا. اللهم لا ترد لنا دعاء، ولا تخيب لنا رجاء، ولا تجعل في بيوتنا محروما ولا محزونا، وأنزل علينا سكينتك ورحمتك وبركاتك، واجعلنا من الشاكرين لنعمك، الصابرين على بلائك، الراضين بقضائك، المقبلين عليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأهلنا ولأولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات، وارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك، واختم لنا بالخير، واجعل آخر كلامنا من الدنيا
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، واجعلنا وأهلنا وأولادنا من أهل الخير والطاعة والإيمان، واجمعنا جميعا في رضوانك وجنتك، إنك أنت الغفور الرحيم، وأنت على كل شيء قدير. آمين يا رب العالمين. اللهم يا ربنا يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب يا فتاح يا عليم، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تجعل بيوتنا بيوت إيمان وسكينة ورحمة ومودة، وأن تملأها بنورك وبركتك وفضلك. اللهم أصلح لنا أهلنا وأولادنا واحفظهم بعينك التي لا تنام وبرعايتك التي لا تزول، واجعلهم قرة عين لنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارزق أولادنا صحة وعافية وهدى وتقوى، واجعل في قلوبهم نور الإيمان وفي أخلاقهم حسن الخلق وفي أعمالهم الصلاح والإحسان وفي أقوالهم الصدق والحكمة. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم علمهم العلم النافع وافتح عليهم أبواب الفهم والحكمة، ويسر لهم طريق النجاح والفلاح، وبارك لهم في أوقاتهم وأعمارهم وجهودهم، واصرف عنهم السوء والضرر والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظهم من كل شر ومن كل سوء ومن كل من يريد بهم أذى، واحفظهم من رفقاء السوء وطرق الضلال، واهدهم إلى ما تحب وترضى. اللهم اجعل أولادنا بارين بنا محسنين إلى والديهم، واصلين لأرحامهم رحماء بضعفائهم، محبين للخير مسارعين إلى البر والإحسان. اللهم ألف بين قلوب أهل بيوتنا وأصلح ذات بيننا، وأذهب عنا الخلاف والخصومة وسوء الظن، واجعل كلامنا طيبا ومجالسنا ذكرا وقلوبنا متراحمة ونفوسنا مطمئنة. اللهم اجعل في بيوتنا صلاة وقرآنا وذكرا وشكرا، وأبعد عنها المعاصي والفواحش والخصام والحزن والهم، واجعلها ملاذا للسكينة والراحة والطمأنينة. اللهم بارك لنا في أرزاقنا، ووسع علينا في الحلال، واكفنا بفضلك عن الحرام، وأغننا برحمتك عمن سواك، واجعل في أموالنا بركة، وفي أعمالنا بركة، وفي أوقاتنا بركة، وفي أولادنا بركة. اللهم اقض عنا الديون، وفرج عنا الهموم، ونفس عنا الكروب، وافتح لنا أبواب رحمتك وفضلك، وارزقنا من حيث لا نحتسب،
اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا واحفظ أحيانا وبارك في أعمارنا في طاعتك. اللهم من كان من أهلنا مهموما ففرج همه، ومن كان مكروبا فنفس كربه، ومن كان مريضا فاشفه، ومن كان محتاجا فاكفه، ومن كان ضالا فاهده، ومن كان خائفا فآمنه، ومن كان مثقلا بالذنوب فاغفر له وتب عليه. اللهم اجعل أهلنا متحابين فيك متعاونين على البر والتقوى، واجعل بيننا المحبة والرحمة والوفاق، واحفظ بيوتنا من الحسد والعين والفتنة، واجعل لنا من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل دعاء قبولا. اللهم ارزق أولادنا مستقبلا طيبا، وأياما مباركة، وصحبة صالحة، وقلوبا نقية، ونفوسا مطمئنة، واجعلهم سببا للسعادة والخير في أسرنا ومجتمعنا. اللهم لا ترد لنا دعاء، ولا تخيب لنا رجاء، ولا تجعل في بيوتنا محروما ولا محزونا، وأنزل علينا سكينتك ورحمتك وبركاتك، واجعلنا من الشاكرين لنعمك الصابرين على بلائك الراضين بقضائك المقبلين عليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأهلنا ولأولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات، وارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك، واختم لنا بالخير، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، واجعلنا وأهلنا وأولادنا من أهل الخير والطاعة والإيمان، واجمعنا جميعا في رضوانك وجنتك، إنك أنت الغفور الرحيم، وأنت على كل شيء قدير. آمين يا رب العالمين.